بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين. ما شاء الله ما شاء الله. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم. الله فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. ما شاء الله. ومغانم كثيرة يأخذونها لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. ومغانم كثيرة يأخذونها
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. ومغانم كثيرة يأخذونها ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. عجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين. ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. ما شاء الله ما شاء الله. وعدكم الله وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي
لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد حاط الله بها ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها وكان الله على كل شيء قديرا وأخرى لم تقدروا عليها قد حاط الله بها وكان الله على كل شيء قدير ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار سنة الله التي قد خلت من قبل سنة الله التي قد خلت من قبل سنة الله التي قد
بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أشد خلقا إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى خلقا بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى صدق الله